راني وجدت وها مشمر وكلش، ها زينتو بالزروديه الحمص. وصحة فطوركم. نبين لكم المقادير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أجمعين، جمعة مباركة. اليوم حنقدم لكم روز باللحم تاع العيد غلم. فيه المكونات قصيت بصلة والحمص وليبيس اللي عندكم، وربع كاس زيت وزروديه. نبدو على بركة الله. صبوا الزيت، حطوا الحمص وليبيس والبصل، حطوا اللحم، نبدو نقلو برمات، نحطوها في الغاز. او الروز حطيت هنا نص رطل روز خاطر ما هو يزكي، وصبيت عليه الماء مغلي، ونصبو عليه خنجايه زيت ونغطوه باش من بعد كي نقلو الروز تاعنا نمرقوه نحطوه يفور. راني حطيتها برمه تتقلى، نزيدو لها معلقه كبيرة طماطم، بعد ما قليناها مليح نمرقاها بالماء مغلي. او الروز بعد ما صبينا عليه الماء مغلي خليناه شوية، درك نصفوه باش نحطوه يفور. بعد ما سكتر الروز حطيته فوق السكتاره، هاو قاعد يفور اهو. البنات ها هو البنات، درك يا البنات حنحط الزروديه. وقرن فلفل. بعد ما فار الروز راني نفرغ فيه في العمارة باش نجمروه، نصبو عليه la sauce ونجمروه. البنات ها هو la sauce. وهو الروز البنات، درك راح نجمرو، نصبو la sauce في الروز. ها البنات شوفوا la sauce زي ما جا البنات، ها جا يهبل. هاي الزروديه. البنات ها هو الروز، نحطو معلقه البنات صغيرة تاع زبدة، يجيكم بنين يهبل. بعد ما تجمر وطاب درك نحضروه.